كنت عم شنخر صح؟ رح قلكن شو اسباب التشنخر وشو حلتها. اول سبب هو الوزن الزايد، الحل انه تعملوا سبور وتخسروا وزن. ثاني سبب هو كيف تناموا، اذا نايمين على ظهركم طبيعي تشنخروا، ناموا على جنبكم ازبط. ثالث سبب هو في يكون عندكم مشاكل بمنخاركم او سقف حلقكم، واللي فيكم تعملوه هو انه تستعملوا التلزيق اللي بيفتح مجاري الهواء. تموا بنفسكم وحبوه. دكتور ليا، اتكلوا عليها.